السلام عليكم. في هاد ليكزومبل غنحاولوا نتعرفوا على كيفاش نصوبوا واحد تول بار. كيفاش نصوبوا تول بار. تول بار راه هي هاد البلاصه هادي، هادي هي تول بار. دونك هنا نشوفوا كيفاش نقدروا نصوبوها. تول بار هي ديك لا بواط اوتي، يعني لا بواط اوتي كنلقاوها ديما في لي لونغاج، في لي لوجيسيال. تقريبا لا ماجوريتي ديال اللوجيسيال كنلقاو لا بار كتخليك تاكسيدي غابيدمون شي اوتي، يعني واحد لوتي او ليو باش انك نمشي للمنيو نعزل شي حاجه. يعني داكشي اللي كنحتاجوه بزاف فريكامون كنلقاوه نيشان عندنا في لابورت اوتي، يعني هي هاد لابورت اوتي اللي كاينه في اكليبس. دونك هنايا نحاولوا نصوبوا هاد ليكزارسيس هذا اللي فيه واحد جوج ديال لي بوطون. بيان سور ممكن لي ندير اي حاجه، لي بوطون نقدروا نديرو فيهم لي زيكون، نديرو شنو بغينا، وحداها هاد الكومبو بوكس اللي عامر بهاد لي زوبسيون هادو. اول حاجه غنمشي ندير manipulation constructeur de contrôle espace et un bloc à la entrée. Donc on dit que JFrame F égale new JFrame. JFrame F égale new JFrame. نعطيوها التيتر ديالها هنايا. رelever. نديرو F point set size، نعطيوها شي طاي معينة، دابا 500. نديرو F point set visible true. غنحاولوا نكرييو جي تول بار ديالنا. غنديرو جي تول بار ايغال نيو جي تول بار. هكا كرينا جي تول بار ديالنا. تول بار ديالنا غنحاولوا نكرييو بوطون، لان اول حاجه عندنا مكتوبه هي فايل. دونك غندير جي بوطون ايغال نيو جي بوطون، نعطيوها اون بارامتر ديالها فايل بوان فيرغول. حنا كرينا البوطون ديالنا. دونك ابري غنكرييو لا دوزيام بوطون اللي هو ايديت. غندير جي بوطون الثاني اللي هو ايديت ايغال نيو جي بوطون. بيان سور لا بروغراماسيون ديال هاد لي بوطون في الحاله تول بار كتبقى بروغراماسيون العاديه ديال لي بوطون، يعني ما كاينش شي شونجمون. ايديت غنكرييو ابري واحد كومبو بوكس. غندير له جي كومبو بوكس ديال لي شين كاركتير. غنديرو هكا ايغال نيو جي كومبو بوكس. وهنا اون بارامتر ديالو نقدروا نعطيو مباشره طابلو فيه لي زوبسيون نيو سترينغ. نحلو لي كروشي باش يكون طابلو، وعاد نفتحو لي زاكولات ديالنا ونبداو انديكيو لي فالور وحده من وحده. دونك هنا لوبسيون الاولى تبقى او بي تي واحد فيرغول. لوبسيون الثانيه او بي تي جوج، عاوتاني او بي تي ثلاثة، او بي تي هكا تيري أربعة. هكا نكونو مباشرة كريناه وعطيناه لي زوبسيون ديالو. دونك ابخي هاد لي تخوا زيليمون خصني ناجوتيهم في التول بار ديالنا. غنقولو تول بار بوان اد بوطون هو الاول، بوطون عاوتاني
عندنا مور البوطون، نشوفوا ليكزومبل. مور البوطون عندنا واحد ليسباس هنايا، واحد المسافه هنايا، هذاك سيباراتور تيكون. دونك هنا غنقول له واحد سيباراسيون باش نسيباري لي زيليمون. غنقول له بار، ماشي اوبليغاتوار مي في هاد الحاله بغينا نديروه بون اد سيباراتور. عطيني بار بوان اد دوزيام بوطون، نقول له بوطون 2. نقدو نزيدو سيباراتور واحد اخر الا بغينا، بار بوان اد سيباراتور. سيباراتور ملي كنجيو ناجوتيوه ممكن نحددو له كاع حتى لا ديمونسيون ديالو، يعني قياس ديالو، العرض والطول ديالو. دونك هنا مكاينلاش تكون مسافه صغيره. دونك عاوتاني بار بوان اد، ونقولوا له الكومبو بوكس ديالنا بوكس هكا، وهكا غنكونو اجوتينا لي زيليمون كاملين في التول بار ديالنا. دونك الى تعودنا في واحد العدد ديال لي زيكزارسيس اننا نديرو اف بوان اد في التالي ناجوتيو فيها ليليمون ديالنا، وقلنا ان هاد لي كومبوزون ما كيتاجوتاوش مباشره في الفونيتر، كيتاجوتاو في واحد البانو مافيكتي للفونيتر باغ ديفو. يعني بهاد الفونيتر واخا ما درناش حنا جي بانيل، راه عندها واحد البانو اسوسي ليها، وهاد البانو تيكون هو ديجا اون بوردر لي اوت، والبوردر لي اوت كيقسم لي لا فونيتر ديالي. بوردر لي اوت كيقسم لي لا فونيتر ديالي ياش الخمسه ديال لي زون. تيكون عندي لا زون هذا الفوقاني، آه، نزول هاد لوتي هذا نديريه بالتري. دونك هنا كيكون هاد لا زون هذا فوقاني، يعني هاد البلاصه هادي تيدير لي لا زون الوسط كيقسموا على ثلاثه. ليست هذا هو السيرت، ليست والسنتر والويست، ولا بارتي سيرت. دونك هنا النورت وليست والويست والسنتر ياش والسيرت، يعني كيقسم لي على خمسه. هكا تيكون عندي، هكا تيكون عندي خمسه ديال لي بارتي. هادي لا بارتي الاولى، بارتي الثانيه، بارتي الثالثه، الرابعه، خمسه. كل بارتي هنا عندها خمسه، عندها سميه خاصه بها. دونك هذا البانو اللي تيكون مافيكتي باغ ديفو الفونيتر ديالنا هو بانو اون بوردر لي اوت. وحنا فين بغينا نحطو هاد التول بار ديالنا، بغينا نحطوها الفوق، يعني تجي في الكوان الفوقاني. نقدروا نحطوه التول بار شحال ما كنلقاو تول بار لتحت، ولا تول بار هكا في الجنب، نقدروا نقولوا في الشمال ولا في اليمين. دونك نقدروا نديبلاسيوه في اي بلاصه بغينا. دونك غنديرو نحاولوا اول حاجه نشوفوا واش ممكن اننا ناخذوا تول بار، ناخذوا البانو ديال البانو ديال الفونيتر اللي حنا فيها. البانو ديال الفونيتر اللي حنا فيها هو عباره على كونتينر، هو كونتينر، حيت كونتينر هي لا كلاس مير ديال لا كلاس جي بانيل. دونك هنا غنقول له كونتنت بين ولا شي حاجه ايغال، وندير فونيتر ديالي اف بوين جيت كونتنت بين، بحال اللي كنريكوبيري دابا البانو ديال الفونيتر ديالي. دونك دابا هاد الكونتنت بين هو البانو اللي باغ ديفو كاين في لا فونيتر ديالي، نقدر نريكوبيريه وناجوتي فيه شنو ما بغيت. عند الكونتينر كونتنت بين حنا قلنا باغ ديفو تيكون هو اون بوردر لي اوت، يعني غنقول له كونتنت بين بوان اد، غنقول له اجوتي لا باغ اللي عندنا، يعني تول باغ ديالنا هي هاد باغ، نقول له اجوتيها فين؟ في بوردر لي اوت، باغينها الفوق. دونك بوردر لي اوت بوين، نقول له نوت، وهكا عاد تجيني في النوت. دونك قلنا له اجوتي هنا، ريكوبيرينا دابا البانو، حيت ما كاينش لي كومبوزون ما كيتاجوطاوش مباشره في الفينيتر. واخا حنا كنديرو اد، راه حنا كناجوتيهم في البانو، الا ملي كنحددو لا بوزيسيون راه البانو تيكون مي ما تيكونش بلي ديمونسيون، ما كيكونوش لي لياوت، كيكونوا لي لياوت نول، يعني ما كاينينش، يعني ما كاينش شي اللي كيورغانيزي، ديما كتاجوتي في البانو. ياك هاد البانو اللي كناجوتيو فيه يقد يكون عنده لي اوت، لا ما يكونش عنده لي اوت. الا ما كانش عنده لي اوت، يعني ملي كتجي تحط شي اليمون كتحدد لا بوزيسيون ديالو. ملي كيكون عنده لي اوت، لي اوت هو اللي كيتكلف بلا بوزيسيون. دونك هنايا حنايا ريكوبيرينا
البانو ديال من ديال لا فونيتر ديالنا وحنا عارفين ان هاد كونتنت بين باغ ديفو راه هو بوردر لي اوت. قلنا له حطنا في البانو اللي ديجا افيكتي في لا فونيتر ديالنا، قلنا له حطنا هاد لابار في النورت. نيكزيكوتيو نشوفو شنو عطينا ريزولتا. نمشيو بعدا نديرو لابيل ديال من ديال هاد الكونستركتور نيو مانيبيولاسيون تول بار نيو مانيبيولاسيون تول بار. نكوبيو كاريمون السمية كونترول سي ون اكزيكوتيو. دوك ها هو عطانا ياش هذا هو تول بار ديالنا. ها هو فيه لي بوطون بيان سور ممكن لي بوطون هاد دي زوبسيون. ها هو عطانا سيباراتور هنا ما بيناتهم. هذا ماشي لابد نحط هذا الفوق، نقد نحطو باغ اكزومبل نجربو نديرو في السيرت باغ اكزومبل هكا. نقدو نديرو واحد الفوق، يعني هو عطاه لي تحت، نقدو نديرو واحد الفوق واحد لتحت. متنساوش الخاصية ديال لي تول بار راهم كيكونو ديبلاصابل، يعني تقد ديبلاسيهم فيما بغيتي. لي تول بار تيكونو ديبلاصابل، تقد ديبلاسيهم فيما بغيتي. الخاصية كيمتازو بها لي تول بار فيما مشينا في لي زابليكاسيون كاملين، يعني في اي لوجيسيال فتحناه حتى هذا ديال اكليبس ممكن حتى هو براسو نديبلاسيو. دونك كنتمنى يكون هاد الشرح يكون واضح. بيان سور اللي عنده شي اسئله يقدر يطرحها علينا في لي كومونتير. مرحبا بالاسئله ديالكم والسلام عليكم.